سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله. فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجو. السلام عليكم، صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانين؟ نتمنى من الله تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. سمحوا لي مبقيت حطيت لكم والو، كان التليفون ديالي خسر، مشات لي l'afficheur وبقيت حاصله. كان هاد الفيديو نيت كان غادي ينزل، ما كتبش، كان غادي ينزل دابا 4 ايام، دابا ما كتبش. مهم الحمد لله، الخير فيما اختاره الله، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. المهم تفوت على الصحة والسلامه، الحمد لله. وبقيت كراس المقطع والله صراحة بلا واتساب، صحباتي كندوي معاهم ما كاين والو. كنت دايرة في ال PC ولكن صعيب باش بقيت تهضري في ال PC في الواتساب، صافي المهم ما كتبش. المهم هاد البنات كان هاد الفيديو غيوصل لكم الساعة ما كتبش، يلاه غيوصل اليوم. نتمنى ما تخرج حتى شي حاجة ويوصل بخير وعلى خير، وتشوفكم هذا الفيديو في احسن الاحوال والطاقة ايجابية والصحة والسلامه. وبغيت نشكر البنات اللي دخلوا جداد، مرحبا والف مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني. البنات القدام الدار داركم، اللي اول مرة غتشوف قناتي كنقول لك ما ترديش تشاركي معنا باش القناة تكبر. شتيها صغيرة، نتمنى ان شاء الله واحد النهار ترجع كبيرة باذن الله، كلشي باذن الله. المهم البنات انا بديت معكم بهذا الروتين اللي كندير كل سبت، كل سيمانه كنديرو من السبت السبت ولا من الجمعة الجمعة، باش كتبقى لك الدار نهار كامل، الاسبوع كله نقية ماشي نهار كامل. المهم منها جمعه منها مسحه منها، راكم عارفين الدراري واخا تضلي تشقي واخا تضلي تهضري واخا تضلي، الله يهديهم، وخصوصا الوليدات راهم عارفين. المهم هنايا كنديرو هاد المرة في الاسبوع هاد التخميله، شاركت معكم مقتطفات ماشي كلشي، لان الا جيت ندير كلشي راه غيجي الفيديو طويل، ما باغاش وكنسرع لكم باش ما يجي، كون ما سرعتوش راه غادي تجي فيه شي 30 دقيقة ولا اكثر، وكنحاول ما نطولش الفيديوهات باش ما تملوش من الفيديو. المهم كنشارك معكم فيديو تحفيزي تحميسي تحفيزي. هنا البنات جمعت وغسلت البالكوات بصحتهم، وكنمسحوا الدجاج، وهاد البلاكار كنحيد منه هاد مع العود جديد كتبقى طيح واحد التفرتيت، هذا ماشي غبرة البنات، بحال ديال العود بحال ديال النجاره رقيقه كنلقاها. المهم كنمسحها بالزيف شوية فازق، انا كنحل البلاكار كنبغي نمسح حاجة كنلقى شي حاجة مرونة كنطرفها. وانتم غاديين البلاصة ديال البيرو ديال ولدي كتشوفوا الروينه الفاني الزبل ديال الحاجة كدير فيه الكواغط، عرفت كيلو هذاك الشيء تما كيخبيو، ولكن ما عندنا ما نديرو شي جمعوا شي فين يجي شي هادشي اللي كنقولوا. المهم هنايا راه صافي جمعت البيت مسحته وهويته، معايا واحد السيدة مرة في الاسبوع كتجي كتعاوني، الله يعطيها صحيحتها، يعني كتعاوني انا وهي حتى هي كتعاون راسها، ما فيها باس، الله يسهل على كل واحد يا ربي، كيعاونونا ونعاونوهم الحمد لله. هنا البنات صافي غادا الفيديو راه monté مقاد مصوب وشوية تخربق ليا ما فهمت والو، نقابلوا على الفيديو كما هو. كاع الدار كندور لها البنات، الشراجم كلهم كيتغسلوا مرة في الاسبوع البنات، ما تخليوش داكشي الباركو داك البلاصة ديال السكة تتراكم عليكم الغبرة هذاك الشيء كتوحلوا البنات، يعني ديروا مرة في الاسبوع، ما تخليوش. كاين اللي كتبقى شهر باش تتخمل، لا تخمال بوحدو. انا غير كنمسح الغبرة وكنمسح الشرجم، اما تحت النوامس مرة في الشهر اللي كنجر تحت الناموسيه نجفف تحت منها، يعني باش ما يتراكمش، باش ما تدخلش لكم حتى الغبرة تحت النوامس. مرة في الاسبوع ديروا هاد المسحة ديال تبرد القلب السياقه. كنسبيري كنهز زرابي كي كتشوفوا هنا، كنقاد كلشي باش الدنيا كتبقى السيمانة كاملة كتجفي مرة ولا جوج في الاسبوع. يعني نهار اللي كنسيق نهار مثلا نهار السبت، ثاني وسط السيمانة نهار الثلاث ولا الاربعاء كنعاود ندوز جفاف خفيف، يعني الباركوات وداكشي ما كندورش ليهم. هكا كتبقى لك الدار نقية وكتبقى نقية ومتيوله. نحيدو غير العكاز، ماشي نبقاو عكاسين شادين التليفون، يعني راه حاجة تابعنا تابعنا، الشقة تابع تابع، يعني الا خليتي داكشي راه كيتراكم عليك غير نتيا، يعني راه فينا. اللهم واحد الحاجة خصنا نديروها، راه نوضو الواجب علينا. هنا صافي شديت معكم مقتطفات، كل بيت كنجمعو كنهوي، كنمسح ليه الشرجم، كنسالي كنرد ليه الزربيه نسرحها بعد ما كيتهوى وكنشف اكيد، كنخليه بالمدار تاع الدار كاملة. كندوز كل طبقه صافي كنسد لها الشراجم، نهبط الريدوات، ايوا صافي وكنخليها. الطابيات درتهم تما تشمشوا مزيان، جمعتهم. هذا بيت بنتي، بيت ولدي، بيتي انا، بيت ولدي الكبيرة دايرة لي في الطال تحت، بقى عمرني ما شاركت معكم ولا كنجمع ولا والو. هنايا لالا دزنا سالينا تال، راه شاركت معكم مقتطفات من سالينا تال 4 العشية، وطلعت للسطح. عندي واحد الزربيه حيدتها اللي كنجمع معكم البلاصة د بيت الجلوس فين كناكل وكنشقى، دائما كنصور معكم داك الصالونات في الروتين. راني متوسخات، بانت لي توسخات، قلت اجي نضرب على بواحد السياقه، سيقنا هاد السطح وضربنا على بواحد الصبينه. ضروري غنسيقو قبل ما نفرشوا الزربيه، راه مع كما وريتكم البنية قدامي وكتشوفوا الدنيا خاوية، راه الغبابر راه هكاك التراب حمر حمر البنات، حمري حمر. ايوا ربي المستعان، ما عندنا ما نديرو، الصبر وصافي حتى يدوز كلشي. مهم ملي كتكون دارك بوحدك ومرتاحه، يعني وقت اللي والله البنات كي قالت لي واحد السيدة الدار كبيرة كتكون تماره، بالعكس والله العظيم انا مجربه appartement، مجربه الدار بوحدي، الدار بوحدك قسما بالله لا كتبقى نقية. بعدا حتى الا جا عندك شحال على غفلة واحد الطاج مصوب مقاد ممسوح كتبقى نقية. ملي كتكون دارك appartement الدراري كيمشيو يجريو يلعبوا هنا، يجريو فوق سدادر، كيحفظوا الهدجي، كتبقى الدار مرونة. بيت الدراري كتبقى نقي، تيحفظوا فيه صافي. كل حد كنقول لهم كل حاجة يرجع لك، ما تخليهمش فوق البيرو، بالعكس كتبقى لتحت لتحت فين كناكل انا، كتبقى الدنيا بلاصة اللي كناكل انا في الكوزينة دايرة salle à manger من الرخامه راه كنصور معكم كنغسلها، كتبقى نقية الدار والله العظيم الا كتبقى كتشعل. كيبقى عندك طاج خاص فيه على الصالونات، كتبقى حتى جا عندك شي حد على غفلة كتكون نقية. والكوزينه احسن حاجة ملي كديري الكوزينة، الماكلة في الكوزينة راه كتبقى الدار نقية، يعني كيبقى هكا لا شي كتوبة ولا شي بيجامات ولا شي حاجة راه كطرفيها ليهم. المهم هنايا البنات صبنا هاد الزربيه، ضربنا لها واحد الفركه انا والدريه اللي معايا، حكيناها بردنا فيها. كنحك البنات انا فيا قاعدة الصابون البلدي ولا الصابون الحجرة ضروري داك ال couche الاول، عاد باش نعاود بالتيد، عاد باش نعاود بالمعطر. ما عرفتش نتوما واش كديروا هكا ولا لا. المهم ضروري انا الصابون البلدي كندوبو في الماء، ولا كندير صابونه الحجرة. الصابون البلدي انا مع كندير رخام مجففت بيه مبقاش، كندير صابونه الحجرة كنحكها على الزربيه مزيان وكنحكوها وكنكرطو نشلو، نعاودو التيد ولا الماء ديال ال liquide ديال الماعن ولا الصابون ديال الزربيه، كنسالي منها نعاود نشللها بواحد سطلة الماء بالمعطر الحوايج، كتخرج كتشعل وما كياخذش لكم الوقت. المهم هنا صافي سالينا، خلينا تسقطر حتى الغد لي في الصباح وطلعت نشرتها. هنا البنات واحد حيله كندير حاجة في la poubelle ديال الزبل عزكم الله، ملي كنغسلو كنمسحو تندير فاغ ديال المطبخ، كندير فيه قطرات هي ديال الخزامه هي ديال الحامض، هذا عندي ديال الحامض، الروح ديال الحامض كتبقى الريحة ما كتبقاش لك حاجة الزبل، واخا يبقى هنا عندك يومين ما كيديرش داك الريحة الخايبة، راكم عارفين. هذه غير نصيحة وبغيت نشاركها معكم. بعض المرات كندير غير بيكربونات صافي. هنا بعد ما ضربنا التماره هنا البنات، بعد ما كملنا روينتنا باقي ما كملناش، مهم باقي لينا شي حاجة خفيفة ندوز اختي، ما نساوش كريشتنا وما نساوش وليداتنا. غندوز ندير غدا ساهل ماهل وبسيط، كنت غندير غير مريقه جابت الدجاج منقيه، شوية جلبانه منقيه، خيزو مقاده مصوبه، يعني باش غدا غير بالخف. الساعة ما بغاوش، قالك بغاو اندومي، شافوا هاد الوصفة في تيك توك قالك والو ماما ديريها لينا طبقيها، انا غنتشاركها معاهم. قلت حاجة اللي ما فيهاش نهار اللي كيكون عندك الشقا باش ما تبقايش واقفة في كوزنه في الغدا، درتها ليهم ودرت ليهم خاطرهم، والصراحة جات بنينه ولذيذه. اللي بغى يديرها لوليداتو في المدرسة بالخضره، اللي بغى يقدر يزيد فيها حتى خيزو محكوكه، واحد خيزو محكوكه ولا courgette قريعه محكوكه تقدروا ديروها. المهم هما بغاو هذاك اللي شافوه في تيك توك، يعني كون شافوها في تيك توك فيها خيزو القرعة غيقول لك بغيناها. المهم ماشي مشكل. هنا البنات كناخذ زيت البلدية اولا زيت الرومية اللي عندكم، كديروا فيها واحد جوج فصوص ديال الثومه، وغنشلضوا بصله تكون رقيقه البنات، هي والفلفله هي تكون رقيقه مقطعاها، اي نوع فلفله عندكم، خضراء، الحمراء، الصفراء اللي عندكم، اي نوع واحد اللي متوفرة ديروها. كتقليو هاد البصله مع الثومه ومع الفلفله. غنزيد هاد الحار ديال داك ال sachet ديال الاندومي، غير sachet وحده، الا بغيتو الحار اكثر ممكن تزيدوا، انا ما كنبغيش الحار يكون بزاف، وحتى ولادي الصغار باش ياكلوا ليا. هذا غدا ساهل، 10 دقائق البنات ها هو الغدا موجود، بعصيره بغديوتو، ساهله ماهله، وولاد هادشي اللي بغاو ماشي مشكل. ال ménage كديرها السبت، كانوا جالسين في الدار درت لهم خاطرهم. هنا البنات كندير معلقه ديال مطيشه ديال المعجونه، مطيشه الحك، كنديروا معلقه كبيرة، وانا كنقليها شوية باش ما كتبقاش في هذاك الحموضة ديال المطيشه. الا بغيتوها تكون في هذاك الحموضة ممكن ما تقليوهاش، انا كنقلي نغطي عليها واحد شوية عاد باش غادا نكون درت الماء كيغلي يكون سخون. صافي البنات هنايا مني دار غادا نضيف الماء واحد شوية، غادا نضيف صوص الصوجه البنات، واحد معلقه ونص ديال صوص الصوجه، هذه عندي ثقيلة. الملحة راه ما درتهاش حيت صوص الصوجه مالحة، وانا غنستعمل العطريه ديال الاندومي. كنتو البنات غتستعملوا غير العطريه ديالكم، ممكن ديروا صوص الصوجه وديروا واحد الطامة ديال البنه وما ديروش الملح حتى تذوقوا. انا درت صوص الصوجه وغندير العطريه ديال الاندومي، راها كافيه. صوص الصوجه كتعطي نكهة اكثر، البنه اكثر، والصراحة جات بنينه. والماء ما تقويوش بزاف، درت 5 الاندوميات على حسب الماء، يعني اندومي ديروا كاس الماء، ما تكثروش الماء باش تطيب، هي راه بالخف تطيب، راكم عارفين 4 دقائق 5 راها طابت، يعني ما تكثروش لها طيب بزاف ما تتعجنش. هنا البنات درت 5 صافي، ودرت الماء كيف شفتوا ماشي بزاف، وغادا نضيف العطريه، هاد العطريه اللي وريتكم ديال الاندومي درتهم كاملين. كنت بغيت ندير غير البزار وسكينجبير، شوية الخرقوم بلدي صافي، وداك صوص الصوجه وقفوا لي ولادي حدايا قالك ديرها بالعطريه باش تجي زوينة، قالك ما تبدلش المذاق، درت خاطرهم. هنا صافي دغيا البنات كطيب بالخف. انا غادا نشد شوية الصدر ديال الدجاج نرافقو، ممكن حتى طيبوا طفوا عليه وتزيدوا عليها حك الطون، ممكن ترافقوها بحال هكا. انا درت واحد شوية ديال الصدر ديال الدجاج كنحيدو من الدجاجة، قطعته غير رقيق. غندير هنا شوية الزيت ولا شوية الزبدة مع فص ديال الثومه ضروري. صافي كنقليها شوية وندير هاد الصدر ديال الدجاج ونسمو بالبزار، وممكن نزيدو شوية الزعتر. هادشي اللي درت كنديرو من الفوق، هذا قلت لكم اختياري، انا اللي درت في غدايا اللي شاركته معكم. وغادا نرافق اليوم عصير اللي ساهل، بغاو يجيبوا مناضه ما خليتهمش يخرجوا، صافي قلت لهم صافي هادشي اللي كاين، ما تبقاوش تقولي لي خاص هادي هادي هادي، درت لكم خاطركم في اندومي. صافي عصير عندي البنان، عندي التفاح، عندي الحليب بودر. صافي كندير عصير بالحليب نيدو والماء بارد. صافي نتوما غتشوفوا غنشارك معكم دغيا حطيته. وهذا هو الغدا وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا خديتوا منه غير شي حاجة تحفيزيه عجبتكم، نالت الاستحسان ديالكم، خديتوا غير طاقة في الشقة، نضتوا حيدتوا العكاز، اولا خديتوا فكرة هكا الاندومي الوليدات كيبغيوها، ممكن تزيدوا عليها قريعه ولا خيزو محكوكه وتديروها ليهم. المهم نتمنى هذا الفيديو تاخذوا منه، حنا كنحفزوا بعضياتنا، ما كلشي عرف يطيب تبارك الله كلشي، ولكن كناخذوا افكار بحال انا هاد الطريقة عمرني الصراحة ما درتها، مني شافوها في تيك توك ودرناها قلت ندوقوها، الصراحة جات بنينه. انا راه كليتها وكليتها كما قلت لكم، الفيديو كان غينزل دابا شي 4 ايام ولا 5 ايام ما كتبش. المهم بنينه، مرة في الاسبوع الا كانوا يبغيو الدراري هكا ما كيكونوا جالسين ما فيها باس نديروا لهم خاطرهم، حيت تقول لي مضرة عارفينها مضرة، ولكن الاولاد هادو راه الحاجة لا بغاوها ما عندنا ما نديروا، اللهم بحال هكا بالخضره زوينة نديرها لهم. هنا درت واحد جوج تفاحات كبار، واحد جوج بنانات كانوا عندي في الفريكو في المجمد، زدت الحليب بودر، زدت الماء بارد. صافي غندير السكر حسب الذوق وغنطحنوا ليهم، ما نكثرش الماء باش 4 الكيسان حنا قياسنا باش تجيكم يجي عصير خاطر زوين. صراحة جات اندومي زوينة مع الفرماج معلك وهذاك الدجاج، صراحة جا غدا الصراحة ساهل وزوين في 15 دقيقة. ها انت كاع حطيتي كلشي وجدتي، هو العقل 10 دقائق كنت موجداه. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ويرقكم من الاستحسان ديالكم. ما تنساونيش اللي عجبها الفيديو تبارطاجيه مع صحاباتها وعائلاتها ومواقع التواصل، وكنخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الله يحفظكم، وكنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة ديالكم اللي خطيكم. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي.